واش les amis، سلام الله عليكم، j'espère que ça va. الضمير مرتاح، القلب كينبض، كلشي في امان الله. ايتوب عليكم، راه فداك الشيء اللي بغينا. Bon، نهار جديد، vlog جديد. اليوم كنصور في جرده. هاد الفيديو هذا spécial واحد الدراري عندي في la chaîne، كانوا حطوا واحد التساؤلات، وهاد الفيديو غادي نجاوب فيه للتوضيح باش نوضح لهم بزاف ديال الامور. Bon les amis، غنجاوبوا واحد الدري كان سولني، قال لي: السلام اخي، تقدر تشرح لينا الطريقة كيفاش خدمتي هاد الخدمه؟ Bon، نجاوبك اخي. هاد القضية كيفاش بديت هاد ال domaine، كان عندي من شحال هادي، كنت ديما باغي نكون مستقل بالذات ديالي، ما كنتش كنبغي نخدم employé عند الناس. Ce qui fait هاد الفكرة طاحت عليا تقريبا في 2013 2012، mais ما قديتش زعما نديرها بحكم ارتباطات، عندي مسؤوليه، الصير ديال البنية ومالين الدار ومسائل. Ce qui fait ما قديتش ناخذ le risque. يمشي غنزعم فيها في 2019. Bon، ريحت مع راسي، قلت يا دابا يا صافي صافي. حطيت la démission، قررت، كنت مقتنع مليار في المية، حيت ضربت بزاف في سوق الشغل ونفس الاسطوانة كتبقى تعاود، غير صبروا معانا، غير ديروا معانا، هما كيكبروا، حنا كنبقاو بلاصتنا. Donc بدات في 2019، بدات في قبل من كورونا تقريبا، في شهر 7 بديت في Glovo. 2020 شهر 4 وقيله، شهر 3 فحال هكا، 4، صافي خرجت من Glovo، توكلت على الله وخدمت بوحدي، والحمد لله ربي ما خيبناش. كانت صعيبة في الاول، ما سالات، mais ربي ما خيبناش. Donc ندوزو السؤال الثاني. Voilà، هاد الساط هذا قال لي: عجبني المحتوى تاعك والله، انا من الرباط، حتى كنخدم livraison ولكن بغيت نخدم راسي بحالك. تحياتي لك bro، تحياتي للناس ديال الرباط. توكل على الله، ثق في راسك، توكل على الله وامن براسك. خصك تاخذ الخطوة الاولى، غير تلاح. ما حدك انت في بلاصتك متردد، ما عمرك ما غدير ما يعني ما عمرك ما غتقد تخدم هكا. Donc توكل على الله، بانت لي الطياره، توكل على الله. وغادي تكون صعيبة في الاول، راه ما غاتكون ساهله bien sûr، لحقاش انت في السوق نكره، ما كيعرف حتى شي واحد. Donc خصك تصبر شهر، شهرين، 3 شهور، خصك تصبر obligé، وربي والله حتى غادي يسرها. Donc جاوبنا على هذا. واحد الصاد كاتب لي: الله ييسر ليك الامور اخويا، منين كتجيب ال client؟ هذه اللي صعيبه. تحياتي لك bro. Bon، هذه ما صعيبة ما والو، هي نقدر نقولوا صعيبة ماشي مستحيله. مادام انا قدرت نجيب client، راه قادر تجيب client، قادر تجيب اكثر مني كاع. يعني ماشي بالضرورة غنكون انا اللي parfait، كمال الله سبحانه وتعالى. في الاول كتكون صعيبه، mais واحد تيقول لواحد وانت كتعرف في السوق، كتكون في النوبة الاولى كتكون نكره، ما معروفش، مع ال service، المعاملة نقية وكتعرف دوي مع ال client والمسائل والثقة والامانه، راه واحد كيلونسيك لواحد، واحد كيلونسيك لواحد، هكا باش كدير واحد base de données. راه ما صعيباش و même temps ما ساهلش، كتبغي شوية العقل والصبر، وراه كلشي على الصبر، راه كلشي على الصبر الدراري، كتبغي يكون كذاب. Donc طاطا طاطا طاطا. Voilà، هذا سؤال زوين. خويا الله معاك، عندي ثلاثة الاسئله، هو الفلوس، واش انت اللي كتشري الطلبيه من عند الزبون او انك ضامن انه داك الزبون غادي يخلصك او لا غادي يخوي بك ولا يطفي عليك الهاتف؟ اخي، نجاوب على السؤال الاول. خاص يكون عندك ال cash obligé بعدا باش تخدم، هذه الاولى. والثانيه، انا تصيت، ماشي ما تصيتش، تصيت مرة وجوج وثلاثه، ناس جبت لهم حوايج وثمن وطفاو التليفون وكذا. هادشي كيجي مع l'expérience، ضروري ما غتصيد. ياك دابا كذاب تقول لي انا من الاول ما غاديش نتصيد، لا، غيمشي كتلقى النوبة الاولى، c'est normal، mais خصك تتعلم وما تطيحش في الخطا، وحاول تلعب ماشي على الناس اللي كيبانوا لك فهمتيني، اهل ثقه، عارف الدار ديالهم، عارف المحل ديالهم، عارف الخدمة فين كاينه. فهمتي اش بغيت نوصل لك؟ باش هكا انت الا قدر الله كانت شي حاجة راه عندك فين غتمشي، ماشي بحال ال client عرفتي عليه غير par internet، جيب ليا، كتلاقى معاه غير بالزنقه في شي بلاصه، ما عرفوش فين خدام فين ساكن، راه يقد يقول لك جيب لي شي حاجة ولا دوز لي شي فلوس كذا، تاجي وعطاك ويقد يديك فلوس. Donc fais attention bro، ماشي كلشي خايب وماشي كلشي زوين، راه انت عينك ميزانك. ومن تصيد راه ضروري ما غتصيد، يكذب عليك كذاب، راه الا ما تصيدتيش راه ما كتعلمش. انت حاول مثلا يلا بغيتي تبدا بالفلوس، ال balance ال minimum تكون عندك واحد 1000 درهم مزيانه كبدايه، كيف ما درت انايا، زوينه، 1000 درهم غتخدم بها tranquille صراحه. Donc ندوزو للسؤال الثاني ديالو. عطينا الحلول لجميع الاحتمالات بحكم انك عندك تجربه. راني كيف ما شرحت لك اخي، باش غتبازا على الدار، على l'adresse، على الخدمه، تعرف داك الانسان من هضرته، من التعامل ديالو. ال client يقول لك مثلا قضي لي غرض وكتجي وكيقول لك طلب ما تسال، هذاك فهمتيني، هذاك خدم معاه بعينك مغمضين. كاين كيبقى يتحاسب معاك ويسولك وعلاش هادي وعلاش هادي وشحال هادي وعلاش زدتي عليا وعلاش نقصتي عليا، هذاك دير منه attention. ماشي كنقول لك خايب، وانما تقدر تلقى معاه مشكل من بعد. mais تباز عاد لعيبات، الا بغيتي دير الثقة في واحد وتخلص ليه شي حاجه، هي تكون عندك الخدمة فين خدام، هي الدار مثلا، هي المحل مثلا، اولا شي حاجة بحال هكا. هذه ضروري خصك ديرها في دماغك، obligé حبيبي. Donc شناهي شحال تقريبا باش بديتي العمل ديالك؟ راني باش بديت العمل ديالي تقريبا 2000 و 2019، ولكن العمل ديالي المستقل بالذات في 2020 شهر 3 شهر 4 كان الانطلاقة ديالي هي كورونا. الحمد لله ربي يستر فيها. Donc يعني عندك كلشي عنده، يعني عندك كلشي، عندك موطور، عندك صندوق، يعني خاصك غير ال client. شحال درتي معاك جيبك باش بديتي هذا العمل ديال التوصيل؟ كيف ما شرحت لك، box راه ضروري خصها تكون عندك، موطور خص يكون عندك، وتكون عندك تقريبا minimum واحد 1000 درهم. توكل على الله، vraiment توكل على الله، ما تخاف من والو وربي غادي ييسر. Donc دابا جاوبت على الاسئله، جاوبت غير على الاسئله. دابا غنعطيكم ال plan كيفاش غادي تخدموا من A Z. راه déjà شارح، déjà دابا انا كاتب في الورقة باش نبقى عاقل. اول حاجه، الا بغيتي تبدا ال domaine ديال la livraison مستقل بالذات ديالك، كيفاش خصك تجمع ال base de données؟ هذه هي اهم حاجه. هي كدراري، اول حاجة كتلقوا ال ads marketplace، obligé راه كتجيبو والله حتى كتجيبو الدراري. هذه الاولى. الثانية les cartes visite، حاجة مهمه، les cartes visite obligé دير les cartes visite، طبعهم راه ما غاليينش، شي 200، 250، 300 درهم كاع au max، mais راه كتلعب ما بين 200 250، وتفرق على المحلات اللي كيبانو زوينين في شكل les parapharmacies. راني زوين الدراري les parapharmacies راه كيحتاجوا الوفريه، راه بالعكس غتمشيو عندهم الدراري غتقول لهم voilà انا livreur كذا كذا، تعطيهم carte visite ديالك، كتبان شوية professionnel، كان عندك شي gilet غتبان top du top. Voilà، تعطيهم شي ضمانات، مثلا قد مثلا ندير معكم شي ورقه، شي التزام، شي حاجه، تعطيوني السلعة ونمشي نخلص بعض الناس، او نتوما ديروا mode paiement en ligne، انا نعرف غير نوصل السلعة لل client، وعندك واحد la part ديالك 25 ولا 30 درهم مثلا في ال course، ça dépend، انت كدوي على راسك. Donc كيف ما قلنا الدراري، ال ads حاجة مهمه، les cartes visite، وتفرقوا مع المحلات، les surfaces نقيين زوينين في ال quartier ديالك. تبدا غير بال quartier ديالك باش تسهل عليك، الناس اللي كتعرف الحومه ديالك بدا بهم، حيت هذوك ما تكون بهم انطلاقه. انت ما عندك حتى شي واحد، ما كيعرف حتى شي واحد نكره في السوق، بدا بالحومه ديالك، تعرفي معاهم شوية بشوية بشوية بشويه، حتى غتكبر وغدير réseau ديالك كبير. Voilà، donc اهم حاجة كيف ما قلنا الدراري، خص يكون عندكم ال cash، obligé obligé يكون عندك الكاش. الا كان عندك الكاش غتخليك تلعب مرتاح. مثلا شديتي شي client قال لك مثلا غتجيب لي مثلا شي طلبية من المول، من اوفر بليس، من شي حاجه، بلا ما تمشي عنده وتقول لي انا غنمشي عندك وعطيني الفلوس ونمشي نخلصها وعاد نجيبها. هذا اللي كتعرف bien sûr. اما اول واحد، اول مرة غتعامل معاه، راه bien sûr غتمشي عنده غيعطيك الفلوس في يدك، غتمشي تقضي الغرض وغادي ترجع وتعطيه la commande ديالو. Mais واحد اخر déjà كاينه معاملة بيناتكم، قولي صافي انت غير ارتاح رانا جمونك، صافي كتمشي كتقضي الغرض. كل ما كان عندك الكاش بزاف كل ما مزيان. حنا دابا راه حاليا وصلنا في الكاش تقريبا واحد 5000 درهم، الله يبارك. يعني داكشي جا ماشي ما بين ليلة ونهار، جا مع الوقت الدراري. Donc كيف ما قلت لكم الدراري، هادو هما la base باش تشد نتايا client وتولي مستقل بالذات ديالك. وهادشي كامل واهم حاجة فيه هو الاستمرارية وتثق في راسك، حيت راه في الاول غيصادفوك عراقيل، هذا يدي لك commande، موطور يتشد لك، فوريان، شي تخربيقات. يعني انت خصك دير بحساب هادشي وخاصك تصبر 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 حتى تربي واحد ال base de données. دابا انا بديت تقريبا، ولا بقيت انا بديت في 2020، حنا دابا في 2024، نقول في الاخر ديال راه نقدر نقول لكم ديك 2020 تقريبا كاملة حتى ل 21 باش دخلات، راه la souffrance الدراري. راه parfois شهري كندور غير ب 1500 2000 درهم، وعندي النفقة ديال البنيه وعندي شي تخربيقات ديال موالين الدار والصاير، ce qui fait داكشي ما كان ساهل. ولكن ثقت في راسي. راه نعاود لكم الدراري، راه تقولوا قاعدة مسطي، كنت كنفيق في الصباح. مع 9 abonné، ما عندي والو. ديك الساعة لا طاب لي carte visite ونفرقها ودير ال Ads. عندي client كيعيط ليا مرة جوج مرات في السيمانه، 30 درهم ولا 20 درهم، ما داير والو، كتمشي كنقهاوي وكنهبط. دير انا programme مع راسي، كنفيق مع 9، كنفطر، كنهبط مع 10، كتلقاني في القهوة مريح الكوانشي وما عندي والو، مريح. كنقول لي فتح يا رزاق، دابا يصوني التليفون وانا اللي عليا رانا مريح، انا مستعد للعمل، موطوري حدايا، كلشي l'essence، مسائل، مريح كنتسنى. كضرب الوحده، جوج، ما كاين، كطلع للدار نتغدى، كنعاود نرجع عاوتاني مع 3، 3:30، كنريح حتى ل7، وبقيت مداومه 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 حتى ربي يسترها وشي يسترات الامور. واللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. قدينا من 1000 درهم، 1500 درهم، قدرنا نوصل تقريبا ل 10000 درهم. يعني راه ما كان ساهل. باش كنفكر انا بانني انا غنشد 10000 درهم من رابع المستحيلات. ما عمري ما جات في دماغي يعني انا غنوصل لديك المليون في الشهر، يستحيل. هذا عبد ربيه، niveau على قد الحال في القرايه، المسائل، مطار شنطار، 5000 درهم، 5000 درهم كاع ب les commissions، 7000 درهم، ولكن 10000 درهم وكتافي انا ولا patron ما ولا حتى شي واحد، الله ميسر لي الامور. يعني كيف ما درت الدراري، انا انت اللي كتشوف فيا ولا انت اختي حتى قادرة ديرها. راه كلشي هنا. خرجوا من عقلية الصندوق، فكروا خارج الصندوق. راه في المدرسة راه كيعلمونا نقراو باش ملي نكبروا نخدموا عند شي واحد، ما كيعلموكش كيفاش تولي انت مليونير ولا كيفاش انت دير projet ديالك. والله ما تشوفوا الدراري بالله القضية هذه في المدارس. اش باغي تولي؟ نولي كذا، نولي كذا، نولي كذا، ديما employé عند بنادم. فالمغزى من هذه القناة ديالي ماشي غير la livraison. حنا حاليا ربي ميسرنا حنا في la livraison، من هنا لقدام حنا ما عرفناش شنو فين ارزاق، فين غتلوحنا. انا ديما عندي واحد كنشوف، كنحاول نشوف من هنا لقدام، كنحاول نطور راسي وما كنشوفش راسي غنبقى في الموتور ديما. donc ما حدنا حنا دابا حنا في الموتور، كنبارطاجي معكم فيديوهات تحفيزيه على قبل الموتور. يقدر ربي يسر ولا ندير شي projet ديالي نيت نكبرو مثلا. donc الدراري، القناة ديالي المضمون ديالها كامل هو التحفيز، نحفزكم الدراري على انكم نتوما تخدموا عند راسكم، بغض النظر على انت فاش، la livraison ولا شيفور، خدم عند راسك. كدير مثلا رسم شي حاجه، حاول كيفاش دير. راه كيديروا مبادرات، تحل اخويا محل ديالك، رسم وحط وبيع. يعني خلاصة الموضوع كيفاش تخدم عند راسك. هادشي اللي كاين الدراري، هادشي اللي كاين الدراري. سمحوا لي، خلي التليفون ماشي mode silence. donc تحياتي لكم الدراري. ديما كنقول motivation، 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 باش نوصلوا كاملين. سلام سلام الله عليكم، يتوب عليكم، peace.